هلا الحاج، واش السوق اليوم؟ والله السوق تعب. تعب. بالله والله غير تعب. وكم تبيعوا شوي ولا نقص؟ والله نبيعوا شوية هكاك بالخساره، بالنقص. بالنقص. آه. وتعيد الناس كلها صح؟ تعيد الناس كل سنين، مع سنين ما عادش يعيد. ها؟ رخاء كبير ياسر. صافي، الدولة هي اللي وفرت الحوالي. انا كبش 13 وب 10. الله اكبر. هذا الوقت. هذا الحق. قعرتها الدولة بالغنم تاع اسبانيا ورومانيا، هذه نحت 30 ولدها طول. الله يسهل، ربي ينوب عليها حتى هي الناس. ربي يهديها ان شاء الله. وهذه السلعة هذه صافي تبيعوا بالكعبة وما والله بعتوش. نبيعوا بالكعبة الحاج، والبياع انا مش لاقي. يقول لك نمشي نجيب الغنم من الدولة ب 5 ملايين، نجيب ب 5 ملايين، روح جيب على 5 ملايين. هذا الحق. ما ورد هكا تقود بلاش. العمل على ربي، في الموالة السنة. ما ورد تقود بلاش السنين باطل تخدم. العمل على ربي هاي. الأمان على ربي. هاي هذا هو، قال لك السوق والعمل على ربي، وباين النواشير نتاعها الناس كل باش تعيد رخيص. تعيد الرخال كبير ياسر السنة. ربي يسهل ان شاء الله، ربي يفرح الناس. ادي على ادي على ساك زول، ادي خروف، ادي خروف حتى بلاش يا رب. ادي خروف حتى باطل باطل ادي. الله اكبر، هي صح. والله هيا يا سيدي هيا.